سير شوف ليا غا بصيله باش هكا نديرها في عينيا باش يبكيو باش يفهموا بصح. اسمع الصكاع غير مرة واحده. عرفتي راه الناس شحال كيدخلوا الفلوس في ال AdSense، غير كيكذبوا، كيديروا فيديوهات والشعب المغربي كيتيقهم وكيكونوا عندهم les vues وكيربحوا الفلوس. دابا حيت انا في فرنسا وغادي نقول راكم معدين عليا وانت ضربتيني وامك واختك. Ça va pas la tête, non؟ وغير غادي نكذب، غير غادي نسيي، فهمتي؟ لا لا لا. وغندير بصله في عيني وغادي تشوف ان شاء الله الفيديو ديالي كيفاش غادي يطلع وتشوف الفلوس اللي غادي نشوف. لا ما بغيتش الفلوس هذا. وغنعطيك شوية ما تخافش نقسم معاك. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ cinq cinq. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وما خاصكم حتى شي خير. اليوم اخوتي بغيت ن partager معكم الحياة ديالي، كيفاش كنعيش، كيفاش. المهم ما عرفتش واش نعرف نهضر في هذا الموضوع ولا لا، حيت ديما كتشوفوني كنضحك ديما، يعني ما عمركم ما شفتوا. حسب الفيديو غندير غير فيديو 10 دقائق دغيا دغيا ونمشيو. نمشي ندير les courses. راجلي هو حدايا ما غاديش نكذب عليه، كيضربنا خوتي، كيتكرفس عليا. شنو كتقول؟ اسكت، شنو كتقول؟ راه غير كنكذب، راه ماشي بصح، راه كندير غير فيديو تنكذب. ما تكذبش هكا. علاش ما نكذبش؟ انت ما كضربنيش. دير الفيديو واخا، mais ما ديرش n'importe quoi هكا. وراه ترى الناس عرفتي كيفاش طالعين في ال tendance غير بالكذوب هكا، يعني راه شفت الناس كيفاش دايرين، راه داكشي اش بغيت ندير بحالهم. mais غادي غير نكذب شوية وصافي، ماشي بزاف. لا ماشي مزيان، ما ديرش هكاك. ودابا غير اسكت خليني دابا وعرفت حشومه، ولكن راه غير غادي نضحك انا من بعد وندير فيديو اخر نقول لهم خوتي راه غير كنت كنضحك، راه ماشي بصح. دير الفيديو واخا، mais دير الفيديو شي حاجة زوين، شي حاجة وراه انت ما فهمتيش. وعرفتي الناس اللي عندهم القنوات ديالهم طالعين كلشي غير تيكذبوا، كاين اللي كيخرج كتقول راجلي ضربني، ماشي وانت هما كيكذبوا، ماشي مزيان. واه متفقه معاك ماشي مزيان، mais راه اليوتيوب انت ما كتفهمش بعدا في اليوتيوب اصلا. donc انا دابا فهمت شوية، كنشوفهم تيتشهروا وانا انا بغيت القناة ديالي تبان، وانا بغيت ندير بحالهم. الفلوس كارهه حرام، عارفه حرام، ولكن راه غير نكذب انا غير فيديو واحد، راه ما غاديش نكذب دائما، راه من بعد غادي نقول لهم راني الكذاب ما مزيانش. مزيان ما ديرش كلاب tendance ودير la chaîne ديالك tranquille، mais شوية د les abonnés اللي عندك وصافي. لا خويا انا لا سمع انا بغيت les abonnés وبغيت tendance وبغيت كلشي، donc خليني دابا اسكت نخدم الكاميرا. غير اسكت، هي بصله ياك غادي نقطعها هكا، الماء ديالها غنديرو في عينيا باش نبكي، باش الناس يفهموا بصح. عاوتاني الكذوب، وغنكذب غير اول مرة غنكذبوا في شي فيديو وانت ما فهمتيش كيفاش اليوتيوب. وعرفتي ومن بعد ديما غادي دير، لا ما مزيانش كاع. ما غاديش نكذب دائما، غير مرة غير غادي نسيي. عرفتي تيقولوا راه عكوزتي ضربتني، راجلي ضربني، وكيطلقوا، وكاينين دابا اللي بزاف في الحبس وكل شيء، وكانوا غير كيكذبوا وطلعوا في ال tendance. ايوا وهكا اغلي لا مسخوت لا مسخوت وصافي. دابا انت ما كتفهمش كيفاش، انت ما ديرش هكاك وصافي. دابا غير سمع، غير سمعني الله يرضي عليك. الشعب المغربي قلبو حنين، اللي شفناه تنبكيو معاه واللي شفناه تيبقى فينا وتيسحب لينا بصح. فهمتي هادشي اللي مزيان؟ راه ماشي مزيان بطبيعة الحال، متفقه معاك. ماشي مزيان انت اللي قول. صافي ودابا انا غير بغيت نسيي غير فيديو واحد. يلا يلا نمشيو، ما ديرش شي حاجة هكا وصافي. شوف عطيني غير 5 دقائق غادي نسجل فيديو في 5 دقائق دغيا دغيا وغادي نمشيو. انت والله يعطيك الستر، سير شوف ليا غير بصيله باش هكا نديرها في عينيا باش يبكيو باش يفهموا بصح. لا وعرفتي الناس شحال كيربحوا الفلوس في ال AdSense. ما نديش الوقت باش نسمع. وانت غير سمع الصكاع غير مرة واحدة. عرفتي راه الناس شحال كيدخلوا الفلوس في ال AdSense، غير كيكذبوا، كيديروا فيديوهات والشعب المغربي كيتيقهم وكيكونوا عندهم les vues وكيربحوا الفلوس. ايوا يعني دابا انت صكاع، دابا غير سمعني. دابا حيت انا في فرنسا وغادي نقول راكم معدين عليا وانت ضربتيني وامك واختك. Ça va pas la tête, non؟ وغير غادي نكذب، غير غادي نسيي، فهمتي؟ لا لا لا. وغندير بصله في عيني وغادي تشوف ان شاء الله الفيديو ديالي كيفاش غادي يطلع وتشوف الفلوس اللي غادي نشوف. لا ما بغيتش الفلوس هذا. وغنعطيك شوية ما تخافش. المهم اخوتي خواتاتي اللي بغيت نقول لكم، تسكت دابا راه خدمنا الكاميرا. بغيتي لبسه واخا غادي نضربك. دابا غير خلينا حنا نخدم. المهم غادي نعاود من الاول عاوتاني، ما تهضرش عافاك، خليني نجرب غير هذا الفيديو الله يهديك. نهضر لكم على حياتي، المعاناة اللي كنعاني مع الراجل والتماره اللي كنضرب وكيضربني وكيدي لي فلوسي. وعايشة معذبة ومكرفصه. دابا اسكت، خليني ما غاديش نعرف ندير المونتاج للفيديو من بعد. خليني عافاك، خليني ما بقاش كل مرة نحبس الكاميرا، حشومه عليك. لا لا لا، انت لا شومه. دابا غير اسكت، دابا غير اسكت. انا اللي قول نيشان، انت كتقول نيشان، وتا انا راك عارفني كنقول نيشان. غير دابا بغيت نسيب حيت الناس تيكذبوا، بغيت انا نكذب نشوف ردة الفعل الناس. لا يلا يلا امشي دابا، حشومه عليك، حتى كنبغي نهضر وانت كتقاطعنا. خليني والله يرضي عليك، حطيني غير 2 دقائق، غير 2 دقائق، غادي نكذب غير 2 دقائق ومن بعد غنصوم 3 ايام صافي. لا. يلا وردي عليك. شي ثانيه. تي عجوزتي مكرفصه عليا، راجلي شحال وانا كنخدم وجمعت الفلوس. انا ما بغيتيش تمشي دير les courses ودير المشكلة كامل مزيان. ولي كحالتها يا خوتي ديدينا الصقع، وتا يا جي الصقع، راني تنضحك، راه ما كنتش مخدمه الكاميرا يا جي. ويلا دابا انايا بغيت زعما غير نضحك، بغيت نهضر ونشوف ردة الفعل ديالو. مشى غضب، دابا خصني نقوال السكر باش نردو. ويلي جداني نطلي قطع طلي. تمني زعما كان كنتجاوب معايا، بغيت نسجلو. و vraiment هادشي اللي ولينا كنشوفوه في اليوتيوب المغربي راه شي حاجة اللي vraiment كضر في الخاطر للانسان على الادسنس. من طبيعة الحال كاع كنبغيو الفلوس، نكون منافقه اللي قلت لكم ما كنبغيوش الفلوس. تشتت عائلتك، تشتت تريكتك، دوز عيدك في الحبس. هادشي اللي ولينا كنشوفو او بزاف، باش البنت تخرج وتضرب فمها، باش الاب يخرج يضرب بنته، باش العجوزة تخرج تضرب عروستها، وداك الشيء كيكون اتفاق بيناتهم. انسان يبقى نظيف، اللهم يتبعوك غير 10 20 وتكون يعني الناس يشوفك واحد الانسان اللي نظيف، واحد الانسان اللي محترم. راه كيفاش الانسان يعني توصل به الجرأة يخرج ويسب مو. واش كتعرفوا يعني الام راه شي حاجة اللي حتى حاجة ما تعوضها في الدنيا، حتى حاجة ما تعوضها في الدنيا. والله ما تنبغيش نهضر في هاد المواضيع هادو. علاش؟ لانني واحد الانسانة مطبوزه غادي نطبزها. شي حاجة كضر في الخاطر ما نعرفش يعني ننتقد، يعني انتقاد بناء، يعني غندخل طول وعرض في الانسان. اللهم كنقول من الاحسن من الله يهدي ما خلق وصافي، على وقت ولينا فيها وعلى عالم ولينا فيه، كلشي ولا غير على المادة. دابا بيني وبينكم واش راي العام ما عنده ما يدار، راه عنده بزاف ما يدار، راه الكوارث اللي واقع، راه الاجرام، بزاف ديال الحوايج عندنا في بلادنا. الراي العام بحال يتكافى مع هادشي هذا، بلا ما عاد تزيدوهم نتوما يا صحاب القنوات. واش غير نتوما اللي ناقصين؟ mais الانسان الا بغى يخدم على راسو ويدير طوموبيل ولا يدير طيارة ولا يدير car ولا يدير اللي بغى، الله يسهل على اي واحد، واللي عنده الله يزيدو، واللي ما عندوش الله يرزقو من عنده. انايا الانسان يدير شي حاجة يديرها بدراعو، انا هادشي اللي كنعرف. يعني ماشي ما تقولوليش حتى انت يا ايه راكي في اليوتيوب، حتى انا في اليوتيوب، ولكني انا ما نقدرش نطيح من قيمتي، نطيح ببلادي، لانني كنتسمى مغربية. بطبيعة الحال بغيت الادسنس، mais بغيتو بشرف، نديه. الا ربحت شي حاجة نربحها وانا راسي مرفوع، وفين ما مشيت يبقى راسي مرفوع، مغربية. ما ندلش انا راسي وندل بلادي ونبقى دائما غادية. الله يجعل التالية خير والله يهدي ما خلق. ايوا بيني وبينكم دابا ايوا نمشي نشوف كيفاش نرغب السيد. دابا حتى الصخرة ما غيبغيش يتقدى لنا، وشوفوا قلة الحية اللي فيا حتى انايا. دابا خارجين صحة سلام، سبقتو تجيني الفكرة في دماغي، لصقت الكاميرا وخليتها بديت نجلدها في مو وفي اختو ويلي وتسخفرت الله. وها انتم راه بحال هكا الانسان كيدمر راسو. يعني انسان تيكون غير يعني فكرة جات دير هكا دير هكا حتى كيصدق مدمر حياته واللي دايرين به. وهي ليا انايا بيني وبينكم، انا دابا ضحكت، بغيت غير زعما قلت زعما انا ندير داك caméra cachée، داك كاميرا خفيه، داك ساعة قايله كحالتها. ويلي يا خياتي حق سيدي ربي وجدتها في راسي، هي القناة تنحيد امها على الجدر حيت نبتت والله عندي لا بقات اليوتيوب معمر باقا نبان فيه ولا ندخل ليه. المهم السلام عليكم اخوتي ودوزو بخير، نمشي نشوف شو واقع.